أهلا بكم في النجم الصاعد. نجمنا لهذا اليوم هو حامي عرين النصر العالمي ماجد بكاش، ابن الراحل والخلوق رحمة الله عليه، وابن النادي الأهلي حسن بكاش، الذي كان له صولات وجولات من النادي الأهلي إلى الوطني إلى النجمة. نجمنا لهذا اليوم هو حامي عرين النصر العالمي من مواليد 2007، حيث يقول عن نفسه: كان والدي يغضب إذ لم أتمرن في الأكاديمية، حيث أنني كنت لا أحب أن أتمرن في الأكاديمية، وأيضا كنت لا أحب كرة القدم، حتى أجبرني والدي أن أكون حارس مرمى، لأن يوجد فيني حس الحراسة وأيضا جسم الحراسة ومقومات الحراسة، فأنا أصبحت حارسا من أجل والدي رحمه الله. أحببت كرة القدم عن طريق والدي، ولهذا نبحث في بعض اللاعبين لنجد خلفهم أن آباءهم أو أحد أقربائهم ممن كانوا لاعبين سابقين. فنجمنا ماجد بكاش هو ابن الراحل ونجم النادي الأهلي حسن بكاش. وأيضا قبل عدة حلقات تكلمنا عن لاعب نادي الرائد الذي كان والده أيضا لاعب، وفي الحلقة التي قبل هذه كان زياد ابن الجبيل أيضا والده لاعب. ولهذا دائما مثل يقال: هذا الشبل من ذاك الأسد. فدائما اللاعبين يكونون ممن ينتمون إليه من آبائهم أو أقربائهم. يقول نجمنا ماجد بكاش: كنت لاعبا لنادي الهلال حتى أتيت إلى النصر العالمي، وكنت حامي عرين النصر وأبدعت فيه حتى أصبحت أساسيا في هذا المركز. نتعرف سويا على نجمنا لهذا اليوم ابن العالمي ماجد بكاش. اختار مركز حراسة المرمى في كرة القدم ليكون مجالا لعطائه الرياضي، مستندا لموهبة وشغف بالمركز وقدرات فعلية تؤهله للتألق والتقدم في مركزه. ماجد بكاشي يتمتع بالقوة الجسدية والمرونة العضلية، كما يمتاز بالذهنية المتسقة مع حركته وسرعة التصرف المتناسبة مع الكرات الموجهة لمرمى. يجيد التعامل مع الكرة في مختلف المواقف، فهو قوي الصد للكرات المباغتة العالية التي يصعب التقاطها، ويجيد الإبعاد للكرات حين تكون شديدة الخطر ولا مجال غير إبعادها. يتعامل باقتدار مع الكرات المنخفضة بالاحتضان، كما يتميز بالارتماء المميز على الكرات الأرضية مع توفير قدر عالي من الأمان له ولغيره. نجمنا لهذا اليوم ماجد بكاش، ابن النصر العالمي وحامي عرين النصر العالمي. في هذا الموسم لعب قرابة 20 مباراة، حيث استطاع الحفاظ على شباكه بكلين شيت ل10. ماجد بكاش وغيره من اللاعبين في مختلف المواهب، سواء في المملكة أو غيرها طبعا من دول الخليج، يبحثون عن إبراز قدراتهم. ونحن هنا في دورنا في برنامج النجم الصاعد نسلط الأضواء على هؤلاء النجوم ليبدعوا وتكون مسيرتهم أقوى وحافلة بحول الله عز وجل بالإنجازات العديدة. أصدقائي، وقبل الختام، كان معكم محمد الإبراهيم من برنامجكم النجم الصاعد. ألتقيكم كل يوم ثلاثاء. كونوا سعداء.